عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 377. ولا زلنا في موضوع الهجس في الإسراء والمعراج، وندخل في فرع جديد اللي هو اختلافات الأحاديث في موضوع الهجس ده. هو طبعا كأنه هجس، فإذا في اختلافات. ربنا سبحانه وتعالى يقول جل وعلا: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الآية 82 من سورة النساء. القرآن من إعجازه التكرار. يعني قصة موسى تكررت كثيرا، قصة نوح تكررت كثيرا، قصة صالح، قصة هود، قصص الأنبياء تكرر كثيرا، والتشريعات فيها أيضا تكرار. لكن لو أنت كررت موضوع في يعني متفرق، لابد أن تتناقض مع نفسك، ولابد أن تختلف مع نفسك. لكن من إعجاز أو من آية القرآن أنه مع هذا التكرار فلا يوجد فيه اختلاف، في تفصيل، في شرح، في إضافات، لكن ليس فيه اختلافات. الجماعة اللي هم بتوع الأحاديث دائما يختلفون مع أنفسهم. وحتى في علم جديد اللي هو علم حكاية التقريب أو التوفيق أو التلفيق بين الروايات. لكن صعب، لأن الاختلاف بين الروايات ليس فقط بين مثلا مالك والنسخ بتاعته اللي هي بتاعت الموطئ اللي أكتر من 25 نسخة رواها عنه أكتر من واحد، وكلهم مختلفين في عدد الأحاديث وفي الأسانيد إلى آخره. لا، حتى بين مالك وبين الشافعي، وبعد كده بين الشافعي وبين اللي جم بعده، أحمد بن حنبل والبخاري وكذا، وبين البخاري وبين مسلم أحاديث مختلفة كتير. وحتى في داخل البخاري نفسه أحاديث مختلف فيها، بتروى بأشكال شتى إلى آخره. حتى بعض الحديث الصفحة الواحدة بيكون فيها اختلافات، حتى حديث واحد بيكون أوله مختلف مع آخره. وده كله احنا شرحناه في كتابنا القرآن وكفى. لكن احنا هنا بقى يعني سنعطي لمحة بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه حول موضوع الاختلافات، لمحة حول موضوع الاختلافات في الإسراء والمعراج. وهنذكر بقى ان موضوع الإسراء والمعراج بالذات الجماعة اللي ابتدعوه واشتغلوا فيه قوي هم القصاص. وده كان من ايام الخليفة عبد الملك بن مراد، اللي جمع القصاص وحطهم في المسجد اللي المسجد اللي عنده اللي هو سماه المسجد الأقصى. وبعد كده وليد بن عبد الملك، وشغلة القصاصين دي كانت شغلة أو وظيفة رسمية. فالقصاص طبعا عشان خاطر يعني يجتذب إليه ناس، فيبتدي ينخع دي كلمة أنا مخترعها، يعني يكذب كتير قوي ويجيب خرافات، فالناس بقى تقف وتصل عليه أفات الذين يؤمنون بالآخرة ولا يرضوا ولا يقترفوا وهم مختلفون. فبالتالي كل واحد بقى يتنافسوا في الهجس بتاعهم، واذا بتحدث فيه اختلافات بيجي بعد كده جماعه بتوع الاحاديث وياخدوا الهجس ده ويعملوه احاديث. هنا الاخ ابن كثير بيقول لك اخبر، يجيب لك حديث بيقول لك اخبرنا الامام ابو عثمان اسماعيل بن عبد الرحمن انبانا ابو نعيم مش عارف ايه، اخبرنا حدثنا ابو حامد بن حدثنا ابو الازهر يزيد بن ابي حكيم قال هنا بقى هجس جديد. هجس بقى مش بيقول لك ان النبي روى او النبي قال لك لا، ده انا واحد شاف النبي في المنام. وخلي بالك حكايه منامات النبي انه راى النبي او راى الله، ده نوع اخر من يعني من الافتراء على الله سبحانه وتعالى. مش بس في كذا كذا، لا، ده يزعم انه راى الله في المنام او راى النبي في المنام وقال النبي كذا والنبي رد عليه كذا، ويؤخذ هذا ماخذ الدين. قال رأيت في النوم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت يا رسول الله رجل من أمتك يقال له سفيان الثوري لا بأس به. يعني بيقول له يعني هو عايز يعمل كريدت او يعمل سفيان الثوري رجل ثقة. فيخترع المنام بقى ان هو راح يسأل النبي في المنام، قال له ان رجل من امتك يقال له سفيان الثوري لا بأس به. فقال صلى الله عليه وسلم لا بأس به، اوكي كويس ماشي. وبعدين فقال له ده حدثنا
حدثنا عن ابي هارون العبدي عن ابي سعيد الخدري عنك يا رسول الله ليله سري بك قال رايته في السماء فحدثه بالحديث اللي هو دي كذا كذا. فالنبي قال له نعم. فقلت يا رسول الله ان الناس من امتك يحدثون عنك في السرى او في الاسراء يعني بعجائب. ده ناس بقى بيتكلموا عنك بعجائب يا رسول الله، ده كله في المنام. هو نام، هو بيشخر. فقال له النبي بقى ذلك حديث القصاص. يعني النبي قال له بقى ده بقى الكلام ايه بتاع حديث القصاص. قال يعني النبي كان عارف بقى ان هياتي الجماعه الامويين ويعملوا وظيفه القصص الى اخره. لكن هو يعني احنا بناخد من ده اعتراف بان القصاص هم اصل الهجس بتاع الاسراء والمعراج اللي بعد كده تحول الى روايات. وكتير قوي يعني الاختلافات ديت يعني هنتعرض لها في الحلقات القادمة، لكن بسرعة كده ندي نموذج. قال الإمام أحمد اللي هو أحمد بن حنبل حدثنا عفان حدثنا همام والله مش عارف إيه حدثنا قتادة يحدث عن أنس عن أن مالك بن صعصعة حدثه أن النبي أن الرسول صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به قال بينما أنا في الحضيض. خلي بالك المفروض ان الاخ انس ده كان مع النبي. طب هو ازاي بقى ان مالك ان انس بن مالك يعني ياخد روايه من مالك بن صعصعه؟ طب انت بيقول ان انس بن مالك كان خدام للنبي وملازم للنبي، يبقى هو اقرب للنبي على كلامهم من الاخ مالك بن صعصعه. لكن هو بقى يعني ابلع. حدث النبي صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليله اسري بها قال بينما انا في الحطيم، وربما قال قتاده في الحجر ولا في الحجر ولا اي حاجه، كله اي كلام وطحينه. قال ثم رفعت الى سدره المنتهى، يعني راح طالع مره واحده من من المسجد الحرام في الحطيم الى سدره المنتهى، طخ كده، اذا لا في بيت مقدس ولا في حاجه. فاذا نبقوها مثل قلال الهجر واذا ورقوها مثل اذان الفيله. قال هذه سدره المنتهى واذا 4 انهار من سدره المنتهى باطنان ونهران ظاهران. فقلت ما هذا يا جبريل؟ قال اما الباطنان فنهران في الجنه واما الظاهران فالنيل والفرات. يعني اذا بقى يا اخوانا ما تزعلوش، هو النيل والفرات بيطلعوا من سدرة المنتهى عند ربنا فوق، استغفر الله العظيم. يبقى بالتالي بقى لما شيخ الازهر يعني ممكن بقى يحبوا موقف حرج جدا من الجماعه بتوع السيوبه اللي بيعملوا سد النهضه على النيل. يعني لو راح شيخ الازهر وراح القرضاوي واتفقوا مع بعض وراحوا وقالوا ان نهر النيل بينبع من سدرة المنتهى فوق، فالكلام ده الاخ اللي هو رئيس اثيوبيا هيقول لهم بس يبقى مش لكم دعوه بقى باثيوبيا ومش لكم دعوه بسد النهضه. يعني روحوا بقى دوروا بقى اعملوا شغلكم بقى مع سدرة المنتهى فوق في السماء السابعه، او مش عارف في السماء اكيد، او في القناه رقم 5. المهم ثم طلق بها حتى سدرة المنتهى فغشاها الوان اما الباطنين فنهران في الجنه واما الظاهرين فالنيل والفرات. ثم رفع الى البيت المعمور ثم انطلق به حتى اتى سدرة المنتهى فغشاها الوان ما ادري ما هي. ثم دخلت الجنه فاذا فيها جنابز برضه انا مش عارف جنابز دي يعني ايه. اللؤلؤ ويستربها المسك. قال لك هكذا رواه عبد الله بن احمد في مسند ابيه. يعني الحديث ده بقى الواد عبد الله ابن احمد بن حنبل جاب مسند اللي هو مسند احمد بن حنبل مسند ابوه وراح ساكع فيه الحديث ده حطه من عنده. يقول لك هكذا رواه عبد الله بن احمد في مسند ابيه. وبعدين وليس هو في شيء من الكتب الست. يعني اذا بقى الكلام ده ما يعدش من الكتب الستة المقدسة عنده. يا اخوانا الحدث ده صعب قوي لكن ابلعوه. اهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة اهل القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.